يعني بحنا باش نغطوا الحب تاعنا، نعرفوا حنا يعني النساء ما نحبوش نخرجوا الحب يبان في وجهنا، فواش نروحوا نديروا؟ نغطوه بال fond de teint. فهذا هل هذا شيء يعني هذا شيء يعني مليح؟ يعني احنا عم بالنا بلي ماشي مليح. صحيح، يعني مليح. كيفاش حتى يعني باش نحو هذاك الحب ونغطوه؟ هل كاين يعني astuce واحدة اخرى بالك من غير ال fond de teint؟ كاين بزاف حاجات، كاين ça dépend وحدك كيفاش تخدم. كاين دير ال fond de teint foncé باش تغطي الحب ديالها ولا les cernes، كاين دير المصحح هذاك الاخضر، كل وحده واش دير، ولا دير l'anti-cernes فوقو عفسه خفيفة كما نقولوا طبطابه. تغطي يعني تغطي ال fond de teint الحبوب اللي تكون على ça dépend الحب اللي يكون في وجهها. كاين اللي عندها حب خفيف تقدر يتغطى، وكاين اللي لازم لها طبيب ما تقدرش دير fond de teint. كاين اللي وجهها محفر تما t'éviter ال fond de teint يزيد عليها. انا نشوف انه خديجة، اللي البنات اللي يديروا ال fond de teint في وجههم لما يكون عندهم الحب ربما حيظهر اكثر، تبان الحبوب، لكن لما تكون طبيعية انا نشوفها طبيعية جدا عادي. طريقه اخفاء الحبوب كيفاش؟ كاين اللي دير fond de teint directement، كاين اللي لا لا، تصحح الوجه ديالها باش دير fond de teint. وقلت لك كاين مصحح يا اخضر يا احمر، ça dépend واش دير باش ديري fond de teint direct.